عسلامة الناس الكل. اليوم باش نشوفوا ونفهموا كيفاش نخدموا بالفيشي CSV. اول حاجه نعملوها نحلوا التيرمينال متاعنا ونمشوا للدوسي اللي موجود في وسطه الفيشي CSV ونتابعوا الكوماند ls باش نعرفوا شنو عندنا فيشيات. باش تنجم تشوف الكونتيني نتاع الفيشي CSV تنجم تعمل مار واسم الفيشي. وكما تلاحظوا لهنا الكونتيني نتاع الفيشي ما تنجمش تقراه ولا تفهمه اوتوماتيكمون. اما زيد نلاحظوا اللي فما بارتي اللي تسمى بارتي هيدر اللي في وسطها لي تيتر نتاع لي كولون الكل، وفما البارتي داتا اللي في وسطها لي فالور نتاع كل تيتر. اكيد بالميثود هذه ما نجموش نقرأ ولا نفهموا حتى حاجه، دونك باش نستعملوا library office باش نعملوا امبورتاسيون للفيشي CSV نتاعنا. فايل open، نمشيو للبلاصه اللي موجود فيها الفيشي نتاعنا داونلود بيج داتا 2 CSV والفيشي CSV نتابيو اوكي. كان نجمو نقرو لي فالور اللي موجودين في وسط الفيشي CSV بطريقه بلو سامبل ونجمو نفهمو لي فالور وكل شيء. باغ اكزومبل نحب نعمل ان بيتيت بريزونطاسيون غرافيك للبوبولاسيون في الاباما من 2010 حتى 2015. سيليكسيون les cellules اللي فيهم الفالور نتاع البوبولاسيون، نعملوا البريزونطاسيون غرافيك شارت وهكا عطينا الريزلتا نتاع ان بيتيت بريزونطاسيون غرافيك للبوبولاسيون. وفي الشيما هذيا شيما لوجيك برشا على خاطر البوبولاسيون في كل عام تزيد تطلع وما فيهاش دي فالور مش نورمال. بعد ما ورالكم كيف نتعاملوا مع الفيشي CSV باش نوريلكم الفيشي جيسون. اول حاجه باش نحلوا دوسيي جيسون بالكوماند cd download big data 2/json. تابوا الكوماند ls باش نشوفوا الكونتينيو نتاع الدوسيي. كما نشوفوا فما فيشي اسمه twitter.json. باش نحلوه يلزم نتابوا الكوماند mar twitter.json. كما نشوفوا ستركتور نتاع الفيشي كما ستركتور لفيشي جيسون اللي نعرفوهم. الفيشي هذا متكون من برشا تويت. نلاحظوا اللي الفيشي مش مفهوم برشا. باش نفهموا الستركتور نتاعو يلزم نتابعوا الكوماند json schema.py twitter.json mar. الفيشي جيسون طويل برشا، باش نخرجوا التويت ماهوش سهل، هيك علاش باش نستعملوا البروغرام بيتون. نتابعوا الكوماند print json.py باش نتابعوا اسم الفيشي twitter.json. باش نختار التويت نيميرو 99. نحبنا فيشي سو فورم تكست، هيك علاش باش نكتب تكست. الريزلتا كما نشوفوا سو فورم تكست. باش نزيدكم اكزامبل اخر باش نعاود نتابع الكوماند print json.py. نعاود نعمل اسم الفيشي twitter.json تويت نيميرو 99. اما المره هذه نحب فيشي سو فورم انتيتي هاشتاج. باش نفسر لكم الريزلتا شويه. البوزيشن نتاع التويت هي من 9 ل 16 والهاشتاج نتاعو هو بيون. بعد ما كملت فسرت سهرة الفيشيات جيسون كيفاش تتعامل معاهم، كيفاش تخرج لي زانفورماسيون وكل شيء. تو باش نتعادل البارتي ايماج. اول حاجه نعملوها نمشيو للدوسي اللي في وسط الفيشيات نتاعنا، نمشيو بالكوماند cd download big data 2 ايماج. نتابعوا الكوماند ls باش نشوفوا الكونتينيو نتاع الدوسي نتاعنا. كما نلاحظوا فما فيشي واحد بالاكستنسيون نتاعو .jpg اللي هو australia.jpg. باش نحلوها بالابليكاسيون if9 ونتابعوا الكوماند eog واسم الايماج وهكذا تحل قدامكم الايماج بتاعنا. نجمو نخرجوا كيلكو انفورماسيون من الايماج هذيا دابري البروغرام بايثون dimension.py ونعطيو اسم الايماج. هكا عطينا كيلكو انفورماسيون صغار
par exemple السايز اللي من خلاله نعرفوا اللي الايماج متاعنا راهي 5250 فوا 4320. وكما زاد نجم نستعمل البروجرام بايثون الثاني اللي هو بيكسل، وكيف كيف نعطيوه الايماج. اما لهنا باش نعطيوه لابسيس والكوردوني نتاع البيكسل اللي حاجتنا بها. بار اكزامبل نعطيو اكزامبل لابسيس والكوردوني 00، وهكا يعطينا الكود ار جي بي روج جرين بلو نتاع البيكسل هذايا. بار اكزامبل ناخذ بيكسل في بوزيسيون اخرى، بار اكزامبل بوزيسيون 2000 يعطينا الكولير نتاعها في بلاصه اخرى. وعندنا الانترفال نتاعنا اللي عرفناه من السايز اللي هو في الابسيس من 0 حتى 5250، وفي الكوردوني من 4320 حتى 0. بعد ما كمل مالك فسر لكم الفيشيه ايماج باش نوري لكم لي فيشيه سانسور. كالعادة باش نحلو الترمينال وباش ندخلو للدوسيي سانسور نتابو الكوماند سي دي داونلود بيج داتا دو سانسور، نتابو ls باش نشوفو الكونتينيو متاع الدوسيي. كيما نشوفو فما الفيشيه wxdata.txt باش نحلوه نتابو الكوماند mar wxdata.txt. الفيشيه هذا فيه لي دوني نتاع الكابتور IoT. باش نفسر لكم شويه ستركتور. اللي على اليسار هي لانستون اللي خذا منها الليني هيكي، واللي على اليمين فما دي مو كلي كل واحده قدامها الفالور نتاعها. باش نفهموا لي مو كلي يلزم نحلوا الديكسيونير. بار اكزامبل الاس ان هي الويند سبيد مينيموم ولا 6 هي ويند سبيد ماكسيموم. وتو باش نعطي اكزامبل نتاع فيشيه سي اس في باش نعرفوا الفرق ما بيناته هو الفيشيه هذا. به كما نشوفوا الفيشيه سي اس في فيه هيدر وداتا. الفيشيه sans.csv ما عندوش نفس الستركتور هو والفيشيه wxdata.txt، هيك علاه ما نجموش نستعملوه في الفايل دو كالكول. وتوا باش نخدمو شيما جرافيك باش نتابو الكوماند plot data.py اسم الفيشيه اللي هو wxdata.txt selon الفاريابل تاعها هي température d'air. globalement le résultat logique. وكآخر حاجة باش نعملوها باش نعاودو نرجعو للفيشيات سي اس في وباش نتعلمو شوية فونكسيونات باللايبراري اوفيس. اول حاجة نحللو لايبراري اوفيس، ومن بعد نمبرتو الفيشي، من بعد نجيبو الفيشي متاعنا سي اس في، نجمو نعملو دي فلتر من داتا فلتر ستاندر فلتر. بار اكزامبل نحب في الستان نيم ناخو كان ستان نيم كاليفورنيا and البوبولاسيون نتاعهم في 2010 اكثر من مليون. وهكا الريزلتا نتاع الافيشاج نتاعنا عطاتنا كان لي فالور نتاع ستان نيم نتاعها كاليفورنيا والبوبولاسيون نتاعها في 2010 اكثر من 1 مليون. وباش نزيد نتعلمو لي فونكسيون اكثر نجيو نعملو نوفيل فينيتر وناخدو بار اكزامبل كيلكو فالور نتاع الابام. بار اكزامبل ناخدو من 5 ل 13 نعملو كوبي نحطهم في فيشي جديد. وهنا نجمو نابليكيو بليزير فونكسيون. بار اكزامبل نحبو نابليكو الموين نتاع لي فالور هذوما، نختار السيلول اللي باش تكون فيها في وسط الريزلتا ونعملو فونكسيون. الفونكسيون موين هي الفونكسيون افيج، نختاروا لي سيلول اللي حاجتنا بهم اللي هما هنا
من 1A حطيت ل 1.9 ونتابي اونتري. اوكي، وهكا تعطيني الريزلتا اللي هي الموين تاع لي فالور الكل. وفما زيدا فونكسيونات اخرين، باغ اكزومبل فونكسيون سوم، ونعاودو نسيليكسيونيو الفالورات نتاعنا، وهكا تعطينا السوم نتاع توت سيت فالور.